السلام عليكم ورحمة الله. أنا عادل عبد الناصر، طالب كلية الطب ومقدم فيديوهات للتوعية الطبية. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن قصور عمل الغدة الدرقية. قصور الغدة الدرقية بتحدث عادة نتيجة إن الغدة الدرقية لا تقوم بإفراز هرموناتها بالقدر الكافي، مما يؤدي إلى وجود نقص في هرمونات الغدة الدرقية، وأيضا تؤدي إلى وجود تباطؤ وخلل في وظائف الجسم. وقد تسمى قصور الغدة الدرقية بأسماء أخرى، فقد تسمى بخمول في عمل الغدة الدرقية، وقد تسمى أيضا بكسل في عمل ونشاط الغدة الدرقية. ويوجد منها ثلاثة أنواع. النوع الأول وهو قصور الغدة الدرقية من الدرجة الأولى. النوع الثاني وهو قصور الغدة الدرقية من الدرجة الثانية. النوع الثالث وهو قصور الغدة الدرقية من الدرجة الثالثة. وأسباب قصور الغدة الدرقية كثيرة وتختلف من نوع لآخر، فيكمن أسباب قصور الغدة الدرقية من الدرجة الأولى: رقم 1 عند الإصابة بمرض مناعي يسمى الهاشيموتو، والذي يجعل الجسم يقاوم ويهاجم الغدة الدرقية. السبب الثاني وهو عند الإصابة بفرط في نشاط الغدة الدرقية، وبدأنا بالفعل في علاج فرط نشاط الغدة الدرقية، ولكن لفترة زمنية طويلة لم نتابع بالتحاليل، مما أدى ذلك إلى وجود قصور في عمل الغدة الدرقية نتيجة وجود نقص في هرمونات الغدة الدرقية. ويوجد أسباب أقل شيوعا في حدوث قصور الغدة الدرقية، فقد يحدث قصور الغدة الدرقية نتيجة قلة اليود بالغذاء، أو قد تحدث أيضا نتيجة آثار جانبية لاستخدام بعض من الأدوية، أو قد تحدث نتيجة وجود عدوى فيروسية، وأخيرا قد تحدث نتيجة أثر جانبي لمرض بالغدة النخامية. النوع الثاني وهو قصور الغدة الدرقية من الدرجة الثانية، وهذا متعلق بالغدة النخامية، حيث عند إصابة الغدة النخامية بمرض ما فيؤدي إلى وجود نقص في هرمون TSH المسؤول عن تحفيز الغدة الدرقية في إفراز هرموناتها، مما يؤدي إلى وجود نقص في هرمونات الغدة الدرقية، وبالتالي يؤدي إلى وجود قصور في عمل الغدة الدرقية. النوع الثالث وهو قصور الغدة الدرقية من الدرجة الثالثة، وهذا يحدث نتيجة وجود مرض وخلل بالهيبوثالاموس، حيث لا يستطيع الهيبوثالاموس في إفراز هرمون TRH المسؤول والمحفز لإفراز هرمون TSH الذي يفرز من الغدة النخامية، وبالتالي عند نقص إفراز هرمون TRH الذي يفرز من الهيبوثالاموس والTSH الذي يفرز من الغدة النخامية يؤدي إلى وجود نقص في إفراز هرمونات الغدة الدرقية، مما يؤدي إلى حدوث قصور بالغدة الدرقية. ومن هنا قد يتساءل البعض: من هم الأشخاص الأكثر عرضة للإصابة بقصور في عمل الغدة الدرقية؟ رقم 1 يحدث قصور الغدة الدرقية عند النساء أكثر من الرجال. رقم 2 يحدث في الأشخاص المصابين بأحد أمراض الغدة الدرقية. رقم 3 يحدث عند الأشخاص المصابين بأمراض مناعية مثل مرض السكر من الدرجة الأولى أو حدوث التهاب بالمفاصل. وأعراض قصور الغدة الدرقية كثيرة جدا، فمنها الشعور بالبرد بالرغم من ارتفاع درجة حرارة الجو، الشعور بالإرهاق الشديد لأقل مجهود مع فقدان التركيز وتشتت الانتباه، صعوبة إخراج الفضلات من الجسم وخصوصا حدوث الإمساك، انتفاخ الوجه نتيجة احتفاظ الجسم بالماء. وقد يلاحظ أيضا كعرض لقصور الغدة الدرقية هو حدوث الأنيميا بشتى أنواعها، فقد تحدث الأنيميا نتيجة نقص في الحديد، أو قد تحدث الأنيميا نتيجة نقص في فيتامين B12 وغيره. وقد يلاحظ أيضا أن السيدة بتيجي تشتكي أن الدورة الشهرية بتنزل عليها بغزارة شديدة جدا، أو قد تشتكي أيضا بعدم انتظام الدورة الشهرية، ويكون السبب عدم انتظام الدورة الشهرية أو نزولها بكمية كبيرة هو حدوث قصور بالغدة الدرقية، ويتم تجاهل هذا السبب، وهذا أيضا
يحدث نتيجة نقص في هرمونات الغدة الدرقية، وعادة يحدث غزارة في الدورة الشهرية أو عدم انتظامها مع قصور الغدة الدرقية من الدرجة الأولى. ومضاعفات قصور الغدة الدرقية كثيرة جدا، فمنها رقم 1 قد يحدث تضخم بالغدة الدرقية، حيث عند حدوث قصور بالغدة الدرقية يؤدي إلى وجود نقص في إفراز هرمونات الغدة الدرقية، ومن العلاقة العكسية يؤدي إلى وجود زيادة في إفراز هرمون TSH، مما يجعل الغدة النخامية تحفز الغدة الدرقية على إفراز كمية كبيرة من هرمونات الغدة الدرقية، وبالتالي قد يؤدي إلى وجود تضخم بالغدة الدرقية. رقم 2 قد يحدث مشاكل بالقلب. رقم 3 قد يحدث مشاكل أثناء الحمل مثل فقر بالدم أو تسمم في الحمل. رقم 4 وهي الأخطر، وهو حدوث الوذمة المخاطية أو ما تسمى أيضا بحدوث إغماء نتيجة حدوث قصور بعمل الغدة الدرقية، وهي عبارة عن حالة نادرة جدا وقد تؤدي إلى فقدان الحياة، وتعتبر واحدة من إحدى حالات الطوارئ التي يجب التعامل معها بشكل سريع. ويكمن تشخيص قصور الغدة الدرقية في رقم 1 التاريخ الطبي من حيث ظهور الأعراض. رقم 2 الفحص السريري، وهذا بيتم من خلال طبيب. رقم 3 عمل التحاليل اللازمة، وهما تحليل هرمون الغدة النخامية TSH، وتحليل هرموني الغدة الدرقية الفري T3 والT4. فإن وجد نقص في إفراز هرمونات الغدة الدرقية ووجد زيادة في إفراز هرمون الغدة النخامية TSH، فهذا دليل على وجود قصور بالغدة الدرقية، ووجب هنا عمل صورة دم شاملة، وذلك لمعرفة نسبة الأنيميا ونوعها. وعلاج قصور الغدة الدرقية يكمن في العلاج الهرموني البديل لهرمونات الغدة الدرقية، وهو العلاج الهرموني البديل لهرمون الثيروكسين.